يمكن في التعديلات اللي لازم نشوفوا فيها في منظومة التنميه، يعني اللي نحبوا نخلقوها جديده. ما نجموش نواصلوا في المنظومة اللي قاعدين نتبعوا فيها depuis 86 تاع المال. ال Banque mondiale ولا حكاية et cetera et cetera، PAS اللي عملها ال PAS وقتها بصفة عامه. يلزمنا نشوفوا منظومة جديده. من بين المنظومة الجديدة يلزمنا ندخلوا، بالله مش نقول كلمة فقط، peut-être ما تعجبش الناس. فما قضية التبذير. لا، في التبذير معناها التسعيره نتاع الماء. Bon، c'est vrai que ça ne fait que 10.